السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أتمنى إن شاء الله تكونوا كاملين بخير وعلى خير. اليوم جيت نشارك معكم هاد المحيشات أو مسمن معمر بالطريقة اللي سهلة ومبسطة بواحد العجينة كتجي مقرمشة بحال ورقة ديال البسطيلة، وكذلك بواحد الحشوة كتجي لذيذة بزاف. فتابعوا معايا الفيديو من الاول حتى الاخير تشوفوا الطريقه ديال التحضير كذلك المقادير. تيكون عليهم طلب كثره مائده الافطار. فكما كتسمعوا القرمشه في العجين كتجي بحال ورقه ديال البسطيله، وحتى الحشوه كتجي بنينه بزاف. فنبداو على بركه الله. قبل ما نبداو فيديو صليو على محمد، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. فنبداو على بركه الله. بالنسبه للمقادير نتاع العجين غادي نحتاج هنايا نصف كيلو ديال الدقيق الابيض. فهنا كتبقى الكميه على حسب العدد ديال الافراد نتاع الاسره، او بغيتي تصايبي كميه اكثر ديريها في المجمد تحافظي عليهم ما تيوقع لهم حتى حاجه. فهنا ضفت نصف كيلو نتاع الدقيق الابيض، وضفت جوج ديال الكيسان ديال فينو، واحد قبيصه ديال الملح، واحد 4 غرام ديال خميره الحلويات. بالنسبه داك الشاصي كيهز 8 غرام، ضفت غير 4 غرام. فكنضيف معلقه كبيره ديال الخل. بالنسبه للخل كيخلي العجينه كتجي مقرمشه بحال الورقه تاع البسطيله. ملي كطيب كنضيف واحد معلقه صغيره عامره بالعسل، او ممكن تضيفوا معلقه كبيره نتاع السكر. هو من الاحسن يكون العسل كيعطي واحد اللون زوين. المحينشات كيجيو لون موحد ذهبي. فهنا ضفت واحد معلقه نتاع الزبده عامره تقريبا ما يعادل 60 غرام. فبالنسبه للعجينه ممكن تعجنوها بيديكم او بالعجانه. العجينه تكون مرخوفه ما تكونش قاصحه بزاف، والماء اللي عجنت به من الروبيني بارد. فهنا كنجمع العجينه ديالي في السلوفان، غنوضعها في الثلاجه باش تشد فراسها على بما نوجد الحشوه. بالنسبه للحشوه كتبقى اختياريه. هذه اللي ولات لكم هنايا استعملت جوج يعني طروفه صغيورين نتاع اللفت، كتعطي واحد النسمه زوينه في هذه الحشوه. كما شفتوا بالنسبه للخضره اللي استعملت ضفت القرعه الخضراء وخيزو وفلفله حمراء وخضراء كما قلت لكم، واحد جوج طروفه صغارين نتاع اللفت، فعطات واحد النسمه زوينه في هذه الحشوه. فهنا غادي نضيف ليها الكفته، فكتبقى اختياريه وعلى حسب شنو متوفر في البيت. اما ديروها بالكفته او بالحوت او بالصدر تاع الدجاج ولا بالعلب نتاع الطون، كتبقى اختياريه واللي متوفر في البيت الواحد كيقضي به. فصراحه جات واحد الحشوه بنينه بزاف. فبالنسبه للتوابل ضفت ملح، ابزار، خرقوم، سكينجبير، واحد الفص نتاع الثوم او تقدروا تضيفوا ثوم بودر، وضفت هنايا قزبر مقطع. فكنبقى بهذه الطريقه تنحاول انني نحل ديك الكفته ويندمجوا المكونات مع بعضهم، وكنقص البوطه باش تطيب غير في داك الماء تاع الخضره باش كتجي الحشوه نتاعنا بنينه. ما نضيفوش الماء نهائيا، غير في داك الماء تاع الخضره فقط. كتنقصي البوطه الا جهدتيها فداك الماء تاع الخضره دغيا كيتشرب وكتحرق. فهنا جبت العجينه نتاعي قبل من الثلاجه وشكلتها كريات صغارين، وبديت هنا خديت الزبده مذوبه وضفت ليها شويه ديال الزيت، وكنضيف هنا واحد المعلقه كبيره نتاع النشا. فبالنسبه هاد الطريقه هذه زوينه بزاف وكتسهلي عليك انك تبقاي تسرحي في العجينه وتطويها المره الثانيه المره الثالثه باش تجيك مورقه. فبهذه الطريقه وبهذه الخلطه هذه كتجي عجينه مورقه الزبده مع الزيت والنشا. فكتسرحيها مره واحده وكنبدا نعمرها بالحشوه وتلوي. فالطريقه جد سهله ومبسطه. فكنبقى بهذه الطريقه كنطلق العجينه ديالي. كما كتلاحظوا العجينه دغيا كتطلق، وفي نفس الوقت انا تندهن بديك الخلطه نتاع الزيت والزبده والنشا. بالنسبه للاشكال يعني تشكلوها بالطريقه اللي بغيتو. اللي بغى يشكل على شكل البسطيلات
او مربعات على حسب كل واحد والاختيار نتاعو. هنا غادي نشكلهم على شكل محنشات صغارين، وغادي نزيد لهم هذيك الخطوطه يعني في الاخر كيعطي واحد التزيين. المحنشه كتجي زوينه كما تيقولوا، يعني العين كتاكل قبل الكرش. فكنبدا نرولي بهذه الطريقه. فتناخذ الجراره كنقطع بهذا الشكل. هاد الخطوط هكا تيكونوا رقاقين، ما نقطعوش حتى الاخر كاع ديال العجينه باش مني نروليو ما يتحلش لينا. فكنبقى مستمره في نفس الطريقه حتى كنكمل هاد الكميه كامله اللي عندي. وكنبدا كنشعل الفران قبل ما ندخلهم. الفران يكون سخون مزيان عاد تندخلوا المحنشات نتاعنا. فكما كتشوفوا الطريقه سهله يعني والشكل نتاعهم جا زوين. فكنبدا نرولي بهذا الشكل. غادي نعاود معكم الثانيه. يعني الطريقه كما كتلاحظوا سهله بزاف بالنسبه لهاد العجينه هذه اللي كتشيط. كندخلوها من التحت بهذه الطريقه فتيبانوا الشكلات نتاعها يعني او الشكل نتاعها كيجي زوين. بالنسبه للحشوه تنحاول ما امكن انني نكثرها باش كتجي هكا محنشه عامره. وممكن تزيدوا الفرماج من فوق الحشوه عاد تبداو تروليو، كذلك حتى الزيتون. يعني كيبقى على حسب الحشوه اللي متوفر، كذلك على حسب الرغبه وكل واحد وشنو تيفضل. فكما كتشوفوا كنقطعها بهذا الشكل. القطعه ما تكونش حتى الاخر كاع باش كتجينا يعني في الشكل نتاعها زوين. فتندوز كناخذ البيضه كامله، البياض والاصفر، كنضيف لهم شويه تاع الصوجه او تضيفوا شويه ديال الحليب باش هكا تتحيد ديك الريحه الزفوريه نتاع البيض. وكنبدا ندهن هاد المحنشات كاملين تبارك الله ما شاء الله. يعني بهاد الكميه اللي درت نتاع الدقيق وكذلك الحشوه فاعطتني واحد الكميه اللي وفيره. بالنسبه للتزيين هنا خديت البوافون او الخشخش فتنزينهم بها. فكيبقى على حساب كل واحد والذوق نتاعو في التزيين. كما قلت لكم قبل الفران تيكون شعلته من قبل يكون سخون عاد تدخلوا لهم هاد المحنشات باش تيبقاو رطبين وفي نفس الوقت كيجيو مقرمشين. ملي تيكون الفران بارد وتدخلي ليه هاد سواء كان مسمن او محنشات يعني الفران تينشفهم. فمن الاحسن انه الفران يكون سخون مزيان تدخليهم من التحت حتى كيتحمروا او كيطيبوا من التحت عاد تشعليهم من الفوق باش يتحمروا كيجي واحد اللون ذهبي. بالنسبه للاحتفاظ نتاعهم في الثلاجه لمده اسبوع ما تتبقى لهم حتى حاجه، تكون هكا البواط محكمه الاغلاق. ومني كتبغي هكا تقدميهم تجبديهم وتسخنيهم في الفران بحال يلاه طيبتيهم تيجيو زوينين ومقرمشين. وكذلك اللي بغى حتى يحتفظ بهم في المجمد تكون اكياس محكمه الاغلاق خاص يعني بالتخزين ديال يعني الاشياء اللي كنجمدوا في المجمد. اللي كتجبديهم كذلك حتى كيذوبوا وتديرهم في الفران بحال يلا طيبتيهم. فانا كنكون وصلنا لنهايه الفيديو. نتمنى ان شاء الله وصفه اليوم تنال اعجابكم. خليكم على خير الى الفيديو المقبل ان شاء الله باذن الله. تهلاو في راسكم. السلام عليكم ورحمه الله.